بالك حيد. اجي دابا دخلت عليك بالله، دابا مالك حاقرني انا هاد الحقره؟ واش ما نكملش انا كاسي تاع اتاي في خاطري؟ انا ماشي client انا. دخلنا عليك بالله ما خذ الكاس وسير في حالك. لا سي، انا نخلص الكاس ديال اتاي بالبركة وبالمنظر، نتمنظر مع راسي. ويلي عباد الله، ويلي عباد الله، شحال خرج لي عقلي، راك باقي ما خلصتينا جويعين. ويلي دخلت عليك بالله واش باقي ما خلصت؟ مازال. oui oui. شوف غنكمل الكاس تاع.